الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، فيا أحبائي في الله، هذا هو اللقاء الرابع من دروس العقيدة الطحاوية لإمام أبي جعفر الطحاوي رحمه الله تعالى، على منهج متكلم الإسلام الشيخ محمد إلياس قمن حفظه الله تعالى. فقال الإمام الطحاوي رحمه الله تعالى في بداية الكتاب وفاتحته: نقول في توحيد الله تعالى معتقدين بتوفيق الله تعالى أن الله واحد لا شريك له. فبدأ الإمام الطحاوي رحمه الله تعالى كتاب العقيدة الطحاوية في ذكر وبيان التوحيد. لا مراء أن التوحيد هو أصل الأصول وأصل جميع الدعوات. ما من نبي إلا ودعا لقومه التوحيد، فقال نوح لقومه: اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. وقال هود لقومه: اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. فقال الله تبارك وتعالى: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. وكذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم وذكر التوحيد، كما رواه الإمام البخاري رحمه الله تعالى في صحيحه عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة، فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله. فثبت من هذه الأدلة الجليلة أن التوحيد هي أصل الأصول وأصل جميع الدعوات. واعلموا أن التوحيد قد يتضمن بثلاثة أنواع كما صرح العلماء: التوحيد في الربوبية، والتوحيد في الألوهية، والتوحيد في الصفات. أما القسم الأول التوحيد في الربوبية، معنى أن الله تعالى هو الرب لجميع العالمين ولا رب سواه. هذا الإقرار الجازم بأن الله تعالى خالق ورازق ومدبر. فذكر الله جل وعلا فقال: الحمد لله رب العالمين. وقال الله تبارك وتعالى: الله خالق كل شيء. وقال في مقام آخر: وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. ثبت من هذه النصوص أن الله تعالى خالق ورازق ومدبر ولا إله غيره. أما القسم الثاني التوحيد في الألوهية، معنى التوحيد في الألوهية: لا يستحق العبادة إلا لله، ولا تجوز العبادة إلا لله، كما قال الله تبارك وتعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. وكذلك قال: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا، أي العبادة مختصة لله، لا تجوز العبادة غير الله، لا تجوز العبادة إلا لله. وأما القسم الثالث التوحيد في الصفات، معنى إن الله تعالى وحيد ومنفرد في صفاته ولا شريك له في هذه الصفات، مثل كونه عالم الغيب وذا السلطة الكاملة وموجود في كل مكان. مثل هذه الصفات مختصة لله تبارك وتعالى. فقال الله تبارك وتعالى: الله لا إله إلا هو
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. وكذلك قال: قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله. فقسم العلماء التوحيد بهذه ثلاثة أنواع، وزبدة: التوحيد في الربوبية، والتوحيد في الألوهية، والتوحيد في الصفات. فاللهم احفظنا عن الشرك وشوائبه، ووفقنا فهم الدين والعقيدة المستقيمة. اللهم باعد بيننا وبين الخطايا كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، ولا تنزع منا صالح ما أعطيتنا.